السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي حبيباتي أعزائي في الله، جو فوزي بوكو سون اكسبسيونيل. لقد عدنا إن شاء الله بحول الله بفيديو إن شاء الله آخر. هذا الفيديو إن شاء الله بحول الله أحبائي في الله عبارة عن أغنية من تلحين وإخراج وكتابة العبد الضعيف والدرويش لو فغي بغداد. يس قولوا لي الناس ويا الحباب، واش خوتي الحق يزول؟ علاش بنادم سد الباب ولا بالدنيا مشغول؟ قفلوا على الخير في الدولاب، خبث الشر هو المقبول. قولوا لي ناس ويا الحباب، واش خوتي الحق يزول؟ علاش بنادم سد الباب ولا بالدنيا مشغول؟ قفلوا على الخير في الدولاب، الخبث الشر هو المقبول. ولينا نعيشوا في السراب حتى ولا الاغلب مجهول. هذيك هي حياة الدواب اللي تلغت فيها العقول. الاغلب ينعق مثل الغراب، الجايح الغايب والمجهول. قولي ناس ويا الحباب، واش اخوتي الحق يزول؟ علاش بنادم سد الباب ولا بالدنيا مشغول؟ قفلوا على الخير في الدولاب، الخبث الشر هو المقبول. ولينا نعيشوا في السراب حتى ولا الاغلب مجهول. هذيك هي حياة الدواب اللي تلغت فيها العقول. الاغلب ينعق مثل الغراب، الجايح الغايب والمجهول. ما ينطقوا كلمة الصواب جلاهم ابليس المنعول. ما ينطقوا كلمة الصواب جلاهم ابليس المنعول. قولوا لي ناسي ويا الحباب، واش اخوتي الحق يزول؟ علاش بنادم سد الباب ولا بالدنيا مشغول؟ زاد عليهم عمة النواب، المجتهد فيهم كسول. ودارهم ابليس في القراب، في نظرهم العقل مخبول. خادوا الصفات من الكلاب ونساو الوفاء المعقول، ونساو الوفاء المسقول. قولوا لي ناسي. هذه اغنيه غندير يعني دابا خصني غنعقل على التلحين، حيت دابا الفيديو هذا غنقولوا غيبقى في اليوتيوب، خصني ندير عنوان ونقيدو. قولوا لي ناسي ويا الحباب، واش اخوتي الحق يزول؟ علاش بنادم سد الباب ولا بالدنيا مشغول؟ قفلوا على الخير في الدولاب، الخبث الشر هو المقبول. ولينا نعيشوا في السراب حتى ولا الاغلب مجهول. ولينا نعيشوا في السراب حتى ولا الاغلب مسهول. الاغلب ينعق مثل الغراب، الجايح الغايب والمجهول. ما ينطقوا كلمة الصواب جلاهم ابليس المنعول. وزاد عليهم عمة النواب نادرهم، زاد عليهم عمة النواب المجتهد فيهم كسول. زاد عليهم النواب المجتهد فيهم كسول. دارهم ابليس في القراب، في نظرهم العقل مخبول. زينوا ونقوا التياب والداخل موسخ مسبول. جو بازيم بوكو سون اكسبسيونيل. نكملوا في الديسك اخر، في الديسك هذا غير انا ما ادخل. جو بازيم بوكو.